وقفت الاعانات الاستثمارية اللي كتعطى المصحات الخاصه، طلبت انها توقف. كان عندي صعوبة يعني باش نتكلم على هذا المجال ونقول علاش بغيت نوقفها، لانه اول حاجة تقال لي: ولكن بغيتي توقفها ولكن راه ما عندكش البديل، هذه المصحات الخاصة راه كتحل لك المشكل في بعض المناطق. c'est vrai، كاين المصحه الخاصة اللي كتحل المشكل في المناطق، ولكن كاينين اربعة خمسة المصحات الخاصة اللي ما كتحلش ليا المشكل في المناطق، كتجي وكتخلق ليا المشكل في المنطقه، لانه ملي كتجي انا كنبني CHU جديد، كتجي كتبني قدام CHU. علاش؟ راه باش تاخذ اطباء CHU تخدم بهم، هذا من جهه، ولكن اكثر من ذلك راه باش تاخذ جميع المرضى اللي كيدخلوا ال CHU باش تشتغل بهم. في نفس الوقت عطيت الانطلاقة لاعادة النظر في الخريطة الصحية اللي حنا كنشتغلوا فيها دابا.